بشرفكم هاي وزارة الصحة ايش كبرها ايش عرضها الوزارة؟ ما بيها تبريد؟ اسعاف ما بيها تبريد؟ اسعاف وزارة، وين الوزارة؟ وين الوزير؟ الوزير يقبل على عائلته؟ الوزير يقبل؟ الله، الحمد لله والشكر، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل على كل ظالم. يعني وزارة الصحة ايش كبرها ايش عرضها؟ يعني وزير الصحة وينك؟ او الاسعاف، هذا اسعاف ما بيها تبريد؟ يعني هذا المريض يصعد وياكم ويموت؟ الله اكبر عليكم، حسبي الله عليكم دنيا واخره. هاي اسعاف عود تعالج المريض، لا والله المريض يموت بالاسعاف. مع الاسف، مع الاسف عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل.